السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نكمل لكم ديال الانتيغرال على الموقع www.exomaro.com. اليوم ان شاء الله غادي نكملوا البارتي ديال انتيغراسيون با بارتي. اللي ما شافش البارتي الفايتين يمشي يشوفهم لان هادشي مسلسل. كما كنا كنشوفوا في البارتي الفايتين كنا كنعطيو واحد الاكزومبل سامبل، يعني ان كنديروا انتيغرال بار بارتي مره واحده كنلقاو النتيجه. فهاد الاكزومبل هذا ان شاء الله غادي نقدروا نديروا اكثر من مره، يعني اننا ونشوفوا ميثود دو طابلو بعدها ونشوفوا فوقاش كتخدم لا ميثود ديال الطابلو. الوغ كما كنشوفوا اول حاجه في انتيغرال بار بارتي وهي كلمه البيس. خاصنا شكون اللي نختاروا جي وشكون اللي نختاروا اف. كنعتمدوا على كلمه البيس. اللي ما شافش الدرس اللي فات يمشي يشوفوا باش يفهم شنو كنقولوا. الوغ عندنا الفونكسيون الاولى وهي اكس او كاري، يعني انها فونكسيون بولينوم، يعني كتكون من الحرف ديال بي في كلمه البيس. عندنا كوسينيس بيربوليك ديال جوج دو اكس وهي اخر كلمه في البيس وهي اس. يعني ان بي تبقى اس، يعني بي هي تاخذ لنا العنصر جي فونكسيون جي و اس تاخذ لنا اف دو بي. هادشي راه فهمناه. الوغ يعني عندنا جي اختارينا كيساوي اكس او كاري، يعني جي دو بريم شحال كتساوي هنا شاغلي جي دو بريم هي جوج دو اكس. عندنا اف بريم اختارينا كتساوي سي اش دو اكس، يعني ان الاشتقاق ديال سي اش دو اكس ماشي اكس، عندنا جوج اكس. كنعرفوا ان لو انتيغراسيون ديال سي اش ديال اكس كيساوي لنا سينوس بيربوليك ديال اكس. صافي. الا كان عندنا هنايا واحد ا، يعني غتكون عندنا ا هنايا ونقسمو على ا. صافي. واحد ا وهو واحد الكونستونت فاريبل بحال 5 6 7. يعني في هذا الاكزومبل هذا الداله الاصليه ديال سي اش ديال جوج دو اكس هي اف كتساوي لنا سينوس بيربوليك ديال جوج دو اكس على جوج. صافي. الوغ عندنا كوسينوس بيربوليك ديال جوج دو اكس كتساوي لنا سينوس بيربوليك ديال جوج دو اكس على اكس، الانتيغرال ديال الداله الاصليه ديالها بريميتيف نتاعها. الوغ دابا نطبقوا اللعيبه ديالنا هادي في هادي. الوغ يعني اكس او كاري فاش في هادي في سينوس بيربوليك ديال جوج دو اكس على جوج ناقص الانتيغراسيون ديال هادي في هادي ديال جوج اكس اس اش دو جوج اكس على جوج. الوغ جوج غتمشي مع جوج غتبقى لنا هادي دي دو اكس. الوغ كما كنشوفوا ان هاد الكتابه هادي جوج مشات مع جوج، يعني غتمشي لنا جوج وتمشي لنا هاد جوج، غتبقى لنا نمحيو هاد اكس ونعاودو نكتبوها، غتبقى لنا اكس في اس دو اش دو جوج اكس. وهذه ما عندناش الداله الاصليه ديال، يعني خاصنا نعاودو عاوتاني واحد الانتيغراسيون بار بارتي واحد اخر، يعني ان هذه فونكسيون كما هذا وهذه فونكسيون. الوغ هاد الفونكسيون هادي بولينوم، وهاد الفونكسيون هادي السينوس بيربوليك ديال جوج اكس وهي اخر كلمه في البيس يعني اس، يعني هادي غنختاروها هي جي وهذه هي اف كما هذا. الوغ غنحطو هنايا نمحيو هذا محتاجينش لهذا نعاودو نكتبو هنايا. سي بيان. جي اختاريناه هو اكس، يعني الاشتقاق ديال جي بريم شحال هو واحد. بي اف بريم اختاريناه اس دو اش دو اكس ديال جوج اكس عفوا جوج اكس، يعني الداله الاصليه ديالو شي سامبل جوج ديال كوسينوس بيربوليك ديال اش دو جوج اكس. سي بيان. يعني انه نطبقوها هنايا نعاودو نطبقو الغولاسيون اللي عندنا. هنا تعطينا اكس او كاري فوا سي اش اس اش دو جوج اكس على جوج ناقص نطبقو العلاقه ديال اللي عندنا هنايا هادي في هادي، يعني اكس نديرو الاقواس ما ننساوهمش، اكس في سي اش دو جوج اكس على جوج ناقص كنطبقو غير هاد الغولاسيون بالنسبه لهادي. صافي درنا انتيغراسيون بار بارتي بالنسبه لهادي، طبقنا هاد الغولاسيون اللي عندنا هنا، يعني هادي في هادي ناقص انتيغرال ديال هادي في هادي ديال سي اش ديال جوج اكس على جوج دي دو اكس.
سي سامبل. ستو الاقواس ديالنا. الوغ كيما كنلاحظوا ان جوج كونستونط تقدر تخرج، واحد على جوج خرجوها هنايا، واحد على جوج. دابا عندنا الانتيغراسيون ديال هاد بريميتيف ديال هاد سي اش جوج دو اكس. سي سامبل. شحال كيساوي بريميتيف ديالها؟ كيساوي سينوس بيربوليك ديال جوج اكس على جوج. سي سامبل صافي. الوغ يعني انا غادي يولي لنا المعادله تولي لنا نسميو هذا انتيغرال اي، يعني اي انتيغراسيون اي شحال كيساوي لنا؟ غتساوي لنا اكس او كاري فوا سي اش اس اش ديال جوج اكس على جوج ناقص نحيدو الاقواس، يعني نحيدو الاقواس الناقص هنا، هنا تولي زائد ناقص اكس فوا سي اش ديال جوج اكس على جوج زائد واحد على جوج. الانتيغراسيون ديال هادي هي هادي، يعني ديال اس اش ديال جوج اكس على جوج، وما نساوش بلس كونستون. صح حنا خدمنا الانتيغراسيون ديالنا كما كتشوفوا انها متعبه شويه انتيغراسيون، وراها انتيغراسيون اخر، وراها بالنسبه للانتيغراسيون بارابارتي جوج مرات طبقناها كتجي شويه طويله. الوغ نديروا واحد الميثود سهله احسن من هاد الميثود هادي، كتسمى ميثود دو طابلو. سي سامبل. اجي نوريكم كيفاش كنطبقوا هاد الميثود. الوغ نخليو النتيجه باش نشوفوا واش صحيحه ولا لا هاد الميثود في هاد الاكزومبل ولا لا. نديرو بحال هكا. الوغ كتسمى ميثود دو طابلو، كترسم لي الطابلو ديالك. سي سامبل. طابلو كنرسمو الطابلو، كنحطو جي بريم و اف. الوغ سي بيان، ها هو نديرو هكا، خليوه هكا. الوغ جي بريم، جي بريم شكون هو جي بريم؟ هو اللي كنقولوا كنختاروه في البيس، هو الحرف الاول، هو هذا هو اللي كيكون الاشتقاق ديالو منتهي. ديما جي بريم هو اختاروه هو الاشتقاق ديالو منتهي. هاد اكس او كاري الا درنا له اشتقاق 1 2 3 حتى 6 غادي يعطينا صفر في التالي، يعني اكس او كاري. الاشتقاق ديال اكس او كاري غتعطينا جوج اكس، الاشتقاق ديال جوج اكس غتعطينا جوج، الاشتقاق ديال جوج ها صفر. سي سامبل. اف وهي الداله الاصليه، كتمشي هذه كتمشي بها بالاشتقاق، وهاد اف كتمشي بالداله الاصليه، يعني الفونكسيون الجوجه، وهي كوسينوس بيربوليك ديال جوج اكس. الداله الاصليه ديال كوسينوس بيربوليك ديال جوج اكس هي سينوس بيربوليك ديال جوج اكس على جوج. سي سامبل. والداله الاصليه ديال هذه عاوتاني هي 4 على كوسينوس ديال بيربوليك ديال جوج اكس. سي سامبل. والداله الاصليه ديال هذه نزيد نربطو هكا شويه صفر هنا. الداله الاصليه عاوتاني ديال هذه غتعطينا جوج في هذه هي 8 ديال سي اش اس اش دو جوج اكس. سي سامبل. الوغ دابا اش غنديرو؟ غنديرو هذه في هذه، وهذه في هذه، وهذه في هذه. سي سامبل. وغنديرو هنايا الاشاره. باش كنبداو بلس بلس موان بلس، الا زاد هنا بلس موان بلس موان بلس موان بلس موان حتى نساليو كنبداو غير بلس. الوغ سي سامبل. كنديرو هذه في بلس ديال هذه، يعني انها تعطينا اكس او كاري على سي اش اس اش ديال جوج اكس على جوج. صافي. هذه في ناقص هذه، يعني تعطينا الناقص هنايا جوج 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 غتمشي مع جوج هنايا، غتبقى لنا اكس ويبقى لنا لتحت جوج، وتعطينا سي اش ديال جوج اكس زائد اخر وحده هي جوج هذه، يعني غتعطينا هنا جوج في 4 هي 8، يعني جوج غتمشي مع جوج، غتبقى لنا سي غتبقى لنا اس اش ديال جوج اكس على 4. كما كنشوفوا في ذا خدمنا هو هاد النتيجه هي هاد النتيجه. كما تشوفوا اكس او كاري ها هي سي ها هي سينوس بيربوليك ديال جوج اكس على جوج ناقص اكس ديال سي اش اكس. هنايا راه واحد على جوج في هادي، يعني واحد على جوج في هادي، يعني جوج في هذا، يعني 4. صافي. يعني 4 كما كنشوفوا هنا 4 على اس اش ديال جوج اكس بلس كونستونت هنايا. يعني هاد الميثود سي سامبل. الا عطيني هنا اكس اس 7 اكزومبل، يعني ان هاد الميثود الاولى اللي درنا صعيبه، غتبقى ساعتين هاد باش تخدمها. اما الا درتي ميثود ديال جدول
في ساعه كتخدمها. هاد الميثود ديال الجدول ماشي توجور صحيحه، وهذه هي المشكل اللي عندنا. فوقاش كتكون صحيحه؟ في 6 ديال الفونكسيون. انا نعطيهم 6 د الكتابات فاش كتكون صحيحه. 6 د الكتابات يعني انك تكون تكرار دوري لهذيك الفونكسيون، كتكون كتكرر مع 5 6 7 صافي. الوغ غنشوفوا ليكزومبل الاول. الاول الكتابه على شكل اكس اس ان اس اش 2 ا اكس بحال هكا دي 2 اكس كما درنا في هذا ليكزومبل. هذه نقدروا نطبقوا فيها ميثود دو طابلو. كاينه الجوجه كتابه الجوجه اللي نقدروا نقدروا نطبقوا فيها ميثود دو طابلو، وهي الانتيغراسيون ديال اكس اس ان ديال السينوس بيربوليك ديال ا اكس دي 2 اكس حتى هي. الكتابه الثالثه وهي الانتيغراسيون ديال اكس اس ان ديال كوسينوس ا اكس دي 2 اكس. الوغ الرابعه عندنا 6 الكتابات اكس اس ان ديال سينوس ا اكس على دي 2 اكس. الكتابه الخامسه وهي اكس اس ان على اكسبونونسيال ا اكس على دي 2 اكس. والكتابه السادسه هذه كيتحط بزاف في ليكزام، الانتيغراسيون ديال اكس اس ان ديال واحد النومبر عدد كونستونط اس اكس على دي 2 اكس. الوغ هاد 6 الكتابات نقدروا نطبقوا فيهم ميثود ديال الطابلو. الوغ دابا نكملوا الكور ديالنا. الوغ نديروا شي اكزومبل. انتيغراسيون، نديروا انتيغرال ديال اكس او كاري شي حاجه بسيطه في 3 اس اكس على دي 2 اكس. الوغ كما كنشوفوا هذه هي الكتابه، ها اكس ان وهي جوج، 3 هي ا و اكس هي اكس. كما كنشوفوا هاد اكس خاصو ياخذ لنا واحد العدد صحيح طبيعي موجب، ان خاصها تكون عدد صحيح طبيعي موجب. يلا قيدوا هاد اللعيبات هادو ونخدموهم. الله نخدموا هاد ليكزومبل هذا ونتلاقاو في الفيديو الثاني ان شاء الله حين نخدموا هاد ليكزومبل. الوغ هاد ليكزومبل كما كنديروا كنختاروا شكون هو الاشتقاق اللي منتهي هو اكس او كاري، يعني هادي نختاروها جي بريم وهذه هي اف صافي لان هذا اشتقاق منتهي. الوغ غنديروا هكا. الوغ عندنا جي بريم وهذه هي اف. الوغ عندنا اكس او كاري نديروا اشتقاق اكس او كاري الاشتقاق ديالها هو جوج اكس، الاشتقاق ديال جوج اكس هي جوج، الاشتقاق ديال جوج هي صفر. الوغ 3 اس اكس. 3 اس اكس الداله الاصليه ديالها شحال هي 3 اس اكس على الين 3 والداله الاصليه ديال 3 اس اكس الين 3 نسيو هادو. عندنا جوج هنا 3 اكس الين 3 في الين 3 هي الين 3 او كاري وعندنا الزيرو. الداله الاصليه عاوتاني ديال هادي هي 3 اكس على الين 3 أس 3. سي سامبل كما العاده، هادي في هادي، هادي في هادي، وهادي في هادي صافي. الاشاره ما تنساوهاش الزائد الناقص الزائد. الوغ الانتيغرال ديال هذا نسميوه اي، يعني اي شحال كيساوي هادي في هادي يعني اكس او كاري في 3 اس اكس على الين 3 ناقص لان عندنا الضرب ناقص جوج اكس في 3 اس اكس على الين 3 او كاري. عندنا الزائد هنايا زائد جوج في زائد 3 اس اكس على الين 3 اس 3. سي سامبل بلس كونستانت ما نساوهاش لان عندنا هنا بريميتيف. الوغ كما كتلاحظوا في ساعه خدمناها بالميثود ديال الطابلو. هذا الميثود ديال الطابلو نعاودوا الشرح ديالو. الميثود ديال الطابلو فوقاش كتكون صحيحه غير في دوك 6 ديال اللوكا، دوك 6 د الكتابات اللي كتبتهم هما فوقاش كتكون صحيحه. الا كان خارج على دوك 6 ما تطبقوش هاد ميثود دو طابلو. الوغ نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي هادي. سي سامبل
المهم انتغرال ديال 3 ان 3 اس اكس راه هي 3 اكس اس على ان 3 راه سي سامبل. غندير واحد ليكزومبل باش تفهموا. 3 اكس الا درنا بالاشتقاق، صافي الا درنا 3 اكس اشتقاق 3 اس اكس، باش نديروا الاشتقاق اش كندخلوا الين ولا اكسبونونسيال، صافي. يعني كتعطينا اكسبونونسيال الين 3 اس اكس ايكال هاد اكس هادي تهبط لهنا، قاعده ديال الالين اكس عامل على الين 3. الوغ دابا نديرو الاشتقاق ديالها، صافي. الاشتقاق ديالها شحال كيساوي الاشتقاق ديال هادشي الوسط، الاشتقاق ديال اكس الين 3 فوا اكسبونونسيال اكس الين 3 سي سامبل. الوغ الاشتقاق ديال هادي عندنا كونستونط، وهذا الاشتقاق ديال اكس واحد، يعني تبقى ايكال الين 3، صافي. اكسبونونسيال اكس الين اكس شحال كيساوي هذا؟ الا جبنا اكس جبناها عاوتاني لهنا شحال غتعطينا؟ غتعطينا ني 3 و 3 اس اكس، صافي. يعني حنا بغينا الداله الاصليه ديال 3 اكس. يلا نشتقوا شي حاجه تعطينا 3 اكس، يعني الاشتقاق ديال هذا مقسومه على الين 3، صافي. يعني الاشتقاق ديال هذا غادي يساوي لنا الا اشتقينا تعطينا الين 3 غتعطينا 3 اس اكس. ها هي الداله الاصليه، يعني الداله الاصليه ديال 3 اس اكس كيساوي 3 اس اكس على الين 3. ونفس العمليه هذه كونستونت كيبقى الاشتقاق ديالها يعني على او كاري عاوتاني الداله الاصليه ديالها على او كاري لتحت، يعني 3 او كاري على 3 اكس اكسيتيرا كما بقينا هنا سي سامبل. الوغ نتمنى لكم انكم فهمتوا هذا البارتي مزيان. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله بالنسبه للانتيغراسيون. نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم.